السلام عليكم. في الجزء الأول اتكلمنا على اكتشاف حجر رشيد وليه أصلا اتعمل وليه هو موجود دلوقتي في المتحف البريطاني حاليا. والنهاردة هنتكلم عن كيفية اكتشاف اللغة المصرية على حجر رشيد. ولو ما شفتش الجزء الأول هتلاقي لينكه دلوقتي هيظهر لك وموجود كمان في الوصف. ودلوقتي بقى نبتدي نتكلم عن العلماء المسلمين اللي عرفوا اللغة وأتقنوها قبل شامبليون بسنين طويلة. فالعلماء العرب كانوا عارفين ارتباط اللغة القبطية اللي المصريين بيتكلموها واللغة الهيروغليفية. فجابر بن حيان مثلا وأيوب بن مسلمة كانوا بيقدروا بيفهموا اللغة الهيروغليفية، وطبعا كانت أسهل على العالم زنون المصري لأن القبطية كانت لسه بتستخدم وأكيد كمصري كان بيفهمها. فهو وابن وحشية عملوا قاموس ليها بأصوات رموز اللغة الهيروغليفية، كما إن ابن وحشية وأبو القاسم كتبوا إن الهيروغليفية مكونة من رموز وحروف، وده هنشرحه بالتفصيل في الجزء الجاي. طبعا ده مش حاجة غريبة ومنطقية جدا، فالعلماء المسلمين أغلبهم كان بيقرأ اللغة اليونانية وكان اهتمامهم شديد جدا بالترجمة، وبعضهم أجاد عدة لغات ميتة، فيبقى شيء عجيب جدا عدم علمهم باللغة القبطية اللي كانت لسه بتستعمل في مصر. وبعض العلماء دول مصريين كمان، بل وكانت لسه بتستخدم القبطية في مصر لحد الحملة الفرنسية. فعلى حسب كتاب وصف مصر إنها لا زالت تسمع القبطية في الأسواق، يعني كان ممكن تبقى تسمعها وانت ماشي في أسواق مصر عادي. ودلوقتي هنتكلم على المحاولات اللي حصلت بعد اكتشاف حجر رشيد في أوروبا. بعد اكتشاف حجر رشيد في أواخر القرن ال18 والحملة الفرنسية على مصر، كان في ولع أوروبي بالحضارة المصرية، وده خلى في اهتمام كبير من كبار العلماء بترجمة اللغة الهيروغليفية بمساعدة حجر رشيد. فكان أول واحد اهتم هو العالم الفرنسي ديساكي اللي اتكلمنا عنه في الجزء الأول ودوره مع شامبليون. وديساكي بدأ يراسل أحد تلامذته وهو دبلوماسي سويدي اسمه يوان أوكربلاد. ويوان ابتدى بنجاحات إنه قدر يترجم 29 حرف ديموطيقي، ولكنه هو وديساكي فقدوا الأمل بسرعة. ومن هنا يدخل الساحة العالم الإنجليزي توماس يانج اللي اتكلمنا عليه في الجزء الأول وعن عدائه مع شامبليون. وتوماس يانج كان عالم موسوعي في إنجلترا وكان اهتمامه الأساسي في الطب، لكن مع ولع المصريات اللي كان في الوقت ده ابتدى يحاول يترجم حجر رشيد وابتدى يراسل ديساكي هو كمان. ويونج لاحظ تشابه بين الهيروغليفية والديموطيقية، واكتشف ان الديموطيقية جاية من الهيروغليفية زي ما قلنا في الجزء الأول وكيفية تطورها منها. ومن هنا يدخل الساحة شامبليون وكيفية إعادة اكتشافه للغة المصرية. زي ما قلنا قبل كده إن شامبليون كان عنده ولع باللغات الشرقية وكان بيفهم عربي وقبطي كمان، وده اداله أفضلية في فهم اللغة الهيروغليفية. فبعلمه للعربي فهم إن اللغات السامية ما بيكتبش فيها كيفية نطق الحرف الساكن، لكن في العربي الحديث بيتكتب تشكيل مثلا، مش زي الفرنسي والإنجليزي بيتكتب فيها الفاولز أو الحروف الليليانة لتحديد صوت الحرف الساكن اللي قبله. فمثلا الكاف ممكن تتنطق كا أو كي أو كو على حسب التشكيل، وبيتكتب بعدها حرف ساكن ككلمة كتاب مثلا، أو كراسة أو كلب، كلها حروف ساكنة ورا بعضها. وده سهل عليه ترجمة أسامي الملوك في الأول عن يونج ويوان. فشامبليون بدأ بترجمة خراطيش أسامي الملوك البطالمة والأباطرة الرومان اللي جاية من رسومات الحملة الفرنسية على مصر، لأن معروف نطق أساميهم لأنهم مكتوبين بلغات تانية ومعروفة له كاليوناني مثلا والروماني. والخرطوش هو عبارة عن برواز كان بيرسموه القدماء المصريين حوالين أسامي الملوك، كفي الصورة لاسم كليوباترا قدامكم. وبعد ما قدر يقرأ أسامي عدد كبير من الملوك بدأ يحاول يقرأ أسامي الملوك المصريين،
ومن هنا لاحظ إن اللغة الهيروغليفية عبارة عن حروف زي ما بنكتب في العربي أو الإنجليزي أو الفرنسي، وكمان معاهم رموز كالصيني مثلا والياباني. والرموز هي رسمة تمثل كلمة كاملة، يعني مثلا عاوز تكتب شمس ترسم رمز معناه شمس. وده كان سبب صعوبة تفسير اللغة الهيروغليفية، إنها خلطة ما بين الرموز والحروف. فمثلا لما حاول يقرأ اسم رمسيس لقى شامبليون إن في خرطوش رمسيس إن في آخره حرف السين زي الحرف السين اللي موجود في اسم بطليموس، وفي أوله رسمة شبيهة بقرص الشمس. وبمعرفته للقبطي عارف إن الشمس بالقبط هي نطقها رع، فلاحظ إن ده ممكن يكون اسم الملك المشهور رمسيس. يبقى العلامة اللي في النص دي نطقها مس، وكلمة مس بالقبطي معناها الولادة. وبمقارنته للكتابة اليونانية على حجر رشيد أكدت استنتاجه، فبعدها قدر يقرأ خرطوش اسم تحتمس كمان بعد رمسيس. ومن هنا ابتدى يقرأ عم شامبليون الهيروغليفية بسهولة، لدرجة إن من فرحته قعد يصرخ زي المجانين بالفرنساوي جيتيان مونافير جيتيان مونافير، ومعناها قدرت أعملها أخيرا، واغمى عليه من الفرحة. وابتدى يقرأ كتابات هيروغليفية تانية، وعمل أول قاموس كامل للهيروغليفية، وأعلن عن اكتشافه في أبريل سنة 1823. وفي الجزء الجاي إن شاء الله هنتكلم عن تأثيرات الاكتشاف ده على أوروبا وتأثيراته عليها، وتأثيراته على مصر اللي كان أغلبها إيجابي بس للأسف بعضها كان سلبي، وهنشرح ده بالتفصيل. فشكرا جزيلا لمتابعتكم للنهاية.